كيفاه؟ لا لا هادشي ما غادي كيبان والو انا. بسلم بسلم بسلم. لا ويلي تلقي بابا على الارض. تلقي انا بس عاود
مرحبا. هي لا ميور فوتوغراف والله العظيم، ماشي قدامها والله العظيم الا تعامل وكل شيء زوين تبارك الله، وعندها الخاطر. سورتو حنا مبتدئين، عرفتوني زعما اول شوتينغ هو اللي كان، والله العظيم الا عندها الخاطر، كتوري لي بوست، كتعطيك كل شيء والخاطر ولا وقت يعني والله العظيم الا بروفيسيونيل. ان شاء الله فاش يخرجوا تصاور غنبارطاجيوهم معكم ان شاء الله. المهم الجو اليوم شويه مغيم وداكشي، ولكن الحمد لله واخا لي كونديسيون ما كانوش معاونين. داز داكشي فن، ميك اب ارتيست باش تعير انت الفنه. صحتك. الله يعطيك الصحه. موديل تسنيم، هذا السيد مول الكواد. أميمة لا فوتوغراف. دابا نمشيو نتغداو بعد طول انتظار. فرحانين بالفرحه، شوفوا كلشي كيتصور بالفرحه. واخيرا غنتغداو. هاي وتيتي والله الا فاينه من بعد المأساة والبرد اللي ما يمكنش والله العظيم.